السلام عليكم اعزائي التلاميذ، كنتمنى لكم تكونوا بخير. دونك في الدرس هذا غادي نشوفوا لي زاكسيون ميكانيك، التاثيرات الميكانيكيه اي لا فورس، القوه ولا القوى. هذا الدرس هذا الناس اللي كيقراو اون اغاب ولا حتى اللي كيقراو اون فرونسي وبغاو يتفرجوا فيه اون اغاب درتو العام اللي فات، راه كاين في لو لين في لا ديسكريبسيون، غتهبط غير لتحت تحت من لاشين غادي تهبط دير ديسكريبسيون، غادي تلقى الدرس اون اغاب مشروح مزيان. هنا غادي نشرحو اون فرونسي بالنسبه للناس اللي كيقراو اون فرونسي، حتى اللي كيقراو اون اغاب خصهم ياخذوا لي مو تكنيك كيف ما كنقول ديما، حيتاش غنديروا علوم العام الجاي. دونك خصني نكون كنميتريزي لي مو تكنيك ديال الفيزيك وديال المات وديال الاس في تي. دونك هذا الفيديو غادي نخصوه لي زاكسيون ميكانيك، والفيديو الجاي غادي نخصوه لا فورس، هكا باش يكون الشرح مزيان ومبسط باش يفهمني اي واحد. دابور غادي نشوفوا لا نوسيون داكسيون ميكانيك، مفهوم التاثير الميكانيكي. قبل ما نبدا راه الا فهمتي معايا هذا الشيء، هذا هو لا باز ديال الميكانيك اولا ديال الفيزيك اون جينيرال. الناس اللي غيقراو علوم سيونتيفيك يعني غيديروا الفيليا سيونتيفيك في لي زاني بروشين، الا ما كنتيش عارف هذا الشيء هذا وما فهموش وما دارتوش مزيان، راه العام الجاي والعام اللي وراه غادي تبقى تشوف الميكانيك وما غادي تجيبوها له. دونك الله يرضي عليك تبع معايا ورقه وستيلو ورسم معايا وتبع معايا مزيان، وان شاء الله غادي تفهم. الوغ اللي بغيت نقول هنا هو اننا غادي نشوفوا بعدا المفهوم ديال شنو هو التاثير الميكانيكي. شحال من واحد كيسمع التاثير الميكانيكي كيسحب ليه الميكانيسيان اللي في راس الدرب، القضيه فيها الروايد فيها الطوموبيل فيها شي حاجه. نو، ملي كنقولوا الميكانيك كنهتموا بدراسه السرعه والحركه ديال الجسم والتاثيرات، الجسم اللي كيأثر على جسم اخر الى غير ذلك. دونك هذه هي لا ميكانيك، هذا هو العلم ديال الميكانيك، هذه لا سيونس دو ميكانيك. باش نفهموا شنو هو بعدا اكسيون ميكانيك، تاثير ميكانيكي، عطيتكم هاد 4 ديال الامثله، وهاد الامثله بساط من الحياه اليوميه ديالنا. في المثال الاول عندنا لو شوفال تيغ لا شاريط، عندنا واحد الحصان، وكنعتذر على هاد الرسم هذا مع انا رسام بزاف، دونك قبلوا على هاد الرسومات، تعدينا شويه عليهم، ولكن المهم هو توصل الفكره. دونك لو شوفال هنا تيغ هي يجر، دونك هنا عندنا الحصان يجر العربه. دونك عندنا عودان كيجر واحد الكروسه مزيان. في المثال الثاني عندنا ان اطليت رياضي صوت على بيرش، كيقفز داك الزانه. الا كتفرجوا في الالعاب الاولمبيه داك الزانه اللي كينقز بها، وداك الزانه منين كيورك عليها شنو كيوقع لها، كيتغير الشكل ديالها. دونك هو فوالا، دونك هنا راه طلع وباغي ينقز بها. فوالا هنا عندنا لو بيي دو جوور، قدم ديال واحد اللاعب، ماشي بوط ماشي بروتكان، ولكن هذه غير رجل. غادي تفرابي لو بالون، غادي تضرب واحد، تقذف واحد الكره كانت جايه وغادي تقذفها. دونك لا بارا كانت جايه بحال هكا ومشات هكا. وفي ليكزومبل الرابع عندنا لو فيل اونبيش، هذا الخيط هذا هو لو فيل، الخيط اونبيش كيمنع لا بول، هذه الكريه من السقوط دو طومبي باش ما تطيحش. دونك واحد الخيط هذا حامل يعني بحال شي ضاله ولا شي سقف، هز لينا واحد الخيط وداك الخيط هز لينا الكره باش ما تطيحش. وهنا عندنا لا تيغ مزيان. الا تاملتي في هاد لي زيكزومبل بربعه غادي تشوف في كل مثال عندنا جوج ديال الاجسام. درت هنا ديكور اجسام اللي درتهم اون بلو كيتسماو دي زاكتور. دونك اكتور كتعني ممثل، ولكن هنا في الفيزيك كتعني الجسم المؤثر اكتور. وبالنسبه لهادو اللي درتهم بالخضر هما ديكور وحدين اخرين اللي كيتسموا دي غوسوفور. دونك باش يكون عندي بدا تاثير ميكانيكي اللي مازال ما فهمتيش دابا انت، خص يكون عندنا جوج ديال الاجسام، غادي يوقع عندنا اكسيون ميكانيك. الجسم الاول كيتسمى اكتور، هو الجسم المؤثر. ملي كنقولوا الجسم المؤثر يعني هو اللي كيدير داك التاثير، هو اللي كيمارس داك التاثير، سي لو كور كي اجي لاكسيون ميكانيك. ولو غوسوفور هو الطرف الثاني، هو الجسم المؤثر عليه، يعني هو الجسم اللي خضع لذاك التاثير، هو اللي تاثر، هو اللي تعرض للتاثير، سي لو كور كي غوسوا لاكسيون ميكانيك. شنو كنقصدوا بلاكسيون ميكانيك؟ تو سامبلومون كانت عندنا لا شاريط قبل ما يكون الحصان، لا شاريط كانت ستابل واقفه، جا داك الحصان ومشى في هذا لو سونس هذا. دونك شنو غيوقع لا شاريط حتى هي غادا تمشي في هذا لو سونس هذا. دونك كانت او روبو ولا دابا اون موفمون، يعني كانت في حاله سكون ولات في حركه بسبب هذا لو شوفال. شنو غادي نقولوا هنا؟ بان لو شوفال اكزيرسي هي طبق، لو فيرب اكزيرسي، طبق واحد لاكسيون ميكانيك على لا شاريط وخلاها انها دونك لا ميتر اون موفمون، خلاها انها تولي في حاله حركه. دونك هنا عندنا
نقولوا عندنا واحد لاكسيون ميكانيك. بالنسبه للحاله الثانيه دونك هنا شكون هو لاكتور هو اللي دار التاثير دونك سي لو شوفال. وشكون هو لو ريسيفور لو كور اللي كي ريسوا لاكسيون ميكانيك اللي وقع له التاثير الميكانيكي هو لا شاريت. بالنسبه للمثال الثاني شكون هو اللي دار لاكسيون هنا هو هذا. شكون اللي عوج هاد الزانه منين بغا يقفز بها وتعوجات وتشوه الجسم ديال الشكل ديالها باردون راه هو داك لاتليت. دونك لاتليت سي لاكتور هو اللي مسؤول على التاثير. وهاد الزانه هذه اللي كانت في الاول الشكل ديالها مقاد وشويه ديفورمات دونك غنقولوا بان هي الغوسيفور حيت هي اللي تعرضت لذاك التشويه ولا التاثير الميكانيكي. وغنقولوا شنو دار دابا هنايا هاد لاتليت ا ديفورمي لا بيرش دونك ا ديفورمي هي شوهها غير الشكل ديالها بالتالي اثر عليها طبق عليها واحد لاكسيون ميكانيك. بالنسبه للتخوازيامون لو بي دو جوار لا بال انا رميتها له هنايا رميت له لا بال هو اش دار رماها في لو سونس كونترير دونك هي كانت جايه في واحد المسار هو لو بي هنا ا موديفيي لو تراجيكتوار او لو موفمون ولا لا فيتاس دو لا بال. بوتيتر لا بال كانت جايه بشويه وقف في هذا الجو دونك غير لا فيتاس ديالها غير لو موفمون ديالها كانت جايه هكا مشى غير لو موفمون مشات عاليه ونقزات الى غير ذلك. دونك كنقولوا بان لو بي هو لاكتور ولا بال هنا ولا لو بالون هو لو ريسيفور. وهنا شنو دارت هنا لو بي ا موديفيي لو تراجيكتوار ديال لا فيتاس ولا لو موفمون غير لينا المسار ديال الكره او السرعه ديالها او لا الحركه ديالها الى غير ذلك. كاتريامون مثال سهل عندنا واحد الخيط هز هذه الكريه غنقول لك انا كيفاش دابا هذا الخيط هو اللي مطبق لاكسيون ميكانيك. شنو دار هو هذه الكريه تو سامبلومون نقول لك كل ما كانش هذا الخيط هذا شنو غيوقع للكريه غطيح. كاين واحد القوه ديال الارض نهضروا عليها من بعد واحد لا فورس كاتيكزيرسيها على كاع لي زوبجي اللي كيحيطوا بها. الوغ هاد لو فيل شنو دار دونك حافظ لينا ا كونسيرفي حافظ لينا على ليكيليبر ولا لو روبو ديال هاد لابول دونك حافظ على الاستقرار ديالها. الا حيدنا الخيط غطيح وتولي اون موفمون دونك هو خلاها اون روبو خلاها في ليكيليبر. في هذه الحاله غنقولوا بان شكون اللي دار لاكسيون هو هذا الخيط هو لو فيل دونك لو فيل هو لاكتور وبالنسبه لابول هي لو ريسيفور. تو سامبلومون باش يكون عندي اكسيون ميكانيك نحتاج لو كور. ان اكتور هو واحد لو كور اللي هو جسم اللي كيأثر ولا كيطبق التاثير الميكانيكي. سي لو كور كي اجي سي لو كور كي اجي اون اكسيون ميكانيك واللي كيطبق واحد لاكسيون ميكانيك على ان اوتر كور. لو ريسيفور هو داك الجسم المؤثر عليه هو اللي خضع لذاك التاثير دونك سي لو كور كي ريسوا لو فيرب ريسيفوار كي ريسوا لاكسيون ميكانيك. خصني نعرف ايضا في هذه الفقره بان هاد لي زاكسيون كاملين اللي شفناهم دابا وهاد الامثله هادو كل اكسيون ميكانيك عندها جوج ديال لي زيفي عندها جوج ديال المفاعيل ميكانيك دونك كوم دي ريزولتا. دونك كاين واحد المفعول هادشي كيسولك عليه في التمارين افي كنا قريناهم اون اغاب في الفيديو السابق افي كاين افي دونك كاين مفعول سكوني وكاين مفعول تحريكي. دونك كاين موفمون ستاتيك هو السكوني وكاين لو موفمون باردون كاين ليفي ستاتيك قلنا هو مفعول سكوني من سميتو باين. وكاين المفعول الاخر اللي هو الديناميك ملي كنقولوا ديناميك هو تحريكي جاي من الحركه مفعول تحريكي. وما كرهش زعما تشوفوا الفيديو اللي اون اغا بعد تشوفوا هذه اللي اون فرونسي غادي تفهموا مليار في المية ان شاء الله حيتاش كاين اللي مو اون فرونسي كيغلطوا وما كيخليوش انه يفهم الدرس مزيان. ما هادشي راه ساهل. امتى دابا اي اكسيون ميكانيك هنا في هاد الاربعه هادو عندنا دي اكسيون ميكانيك كل اكسيون ميكانيك في دي زيكزامبل عندها افي ديناميك ولا افي ستاتيك عندها افي ستاتيك مفعول سكوني. ملي كنقول مفعول تحريكي راه باين ان كيكون عندنا لاكتور خلى الجسم الاخر يتحرك. فين عندنا هذه القضيه هذه عندنا في المثال رقم 1 وعندنا في المثال رقم 2. هنا كيفاش كانت لا شاريت في الاول كانت اوروبو. شنو دار هذا لو شوفال هنايا لاكتور شنو دار هنايا لو شوفال دونك امي خلى لا شاريت من فاش كانت في حاله سكون تحولت الى حاله حركه يعني امي لا شاريت او موفمون دونك ساهم في تحريك
الجسم. دونك في هذه الحاله هذه غادي نقولوا بان المثال الاول ديال لو شوفال تيغ لا شاريت، هاد لاكسيون ميكانيك ليفي ديالها سي ديناميك، كيتساهم في التحريك ديال الجسم. بالنسبه للمثال الثاني، المثال الثاني لاحظوا معي في هذه اللقطه هذه فاش صعد داك لاتليت وبغى يصوتي، بغى يدير القفزه ديالو، دونك اوتوماتيكمون هذيك الزانه كانت بحال هكا. شنو وقع لها دابا؟ تغير الشكل ديالها فقط، تغير الشكل ديالها فقط. دونك في هذه الحاله هذه شنو دار هذا الشخص هذا؟ دونك لاكتور هنايا اولا لاتليت ا ديفورمي، دونك هنا دار واحد ديفورماسيون، عمليه التشويه، شوه لا فورم دو لا بيرش، ما حركها ما حتى شي حاجه، ما رماها ما والو، ولكن غير طبق عليها، كانت الزانه بحال هكا ولات بحال هكا تعوجات. دونك في هذه الحاله هذه كنقولوا بان ليفي اللي كاين هنايا سي ان ايفي ستاتيك. اتونسيون، انا ماشي ايفي ديناميك حيتاش ما حركهاش، هو غير بغى باش ينقز بها، حطها في واحد البوان وباش ينقز، دونك ديفورمات هي وبقات في بلاصتها. دونك هنا المفعول سكوني. بالنسبه للمثال الثالث، لو بيي دو جوور فراب لو بالون كان جاي في هذا لو سونس في الاول، جا لو بيي وفرابها ومشات في لو سونس الاخر. دونك هنايا نقولوا لاكتور هنا غير موديفيي، غير المسار، لو تراجيكتوار دو ريسيفور ولا دو ريسيفور اولا دو بالون، غير المسار ديال الكره. دونك كان جايه هي في هذا لو سونس وغير المسار ديالها، بالتالي هنا كاينه تحريك، كاين الحركه. هنا نقولوا بان هذا المثال هذا ديال هاد لاكسيون ميكانيك ليفي ديالو سي ان ايفي ديناميك، مفعول تحريكي. وبالنسبه لهنا لابال هزها واحد الخيط، ما خلاها لا طيح ما تحرك لها هكا، ساهم في ليكيليبر ديالها. دونك هنايا لاكتور اللي هو شنو هو لاكتور هنا؟ هو لو فيل، مي لو فيرب ميتر خلا هاد الكريه، مي لا بول خلاها حافظ على التوازن ديالها اون ايكيليبر، دونك خلاها في حاله توازن او روبو. بالتالي ليفي ديال هاد لاكسيون ميكانيك هنايا سي ان ايفي ستاتيك، خلاها في حاله سكون، دونك كنتمنى الشرح يكون على الاعجاب ديالكم ديال هاد لابارتي اللي خصكم تعرفوا. باش يكون عندنا اكسيون ميكانيك خص يكون عندنا لي دو كور، واي اكسيون ميكانيك عندها دو ايفي، يا اما ايفي ديناميك ولا ايفي ستاتيك. وندوزو دابا باش نشوفوا لي تيب داكسيون ميكانيك، انواع التأثيرات الميكانيكية. الوغ ماتنون غادي نشوفوا لي تيب داكسيون ميكانيك. هذوك التأثيرات الميكانيكية اللي كنا كنتكلموا عليها فيها انواع، فيها جوج ديال الانواع. فيها اكسيون دو كونتاكت، يا اما كيكون تأثير تماس، او لا اكسيون ا ديستونس، تأثير عن بعد. من السميات ديالهم كنظن بانهم باينين، ولا ما باينينش غنوضحوهم دابا ونبينوهم باش نفهم شنو هما اكسيون دو كونتاكت ولا تأثير تماس. خدينا هذا المثال ديال الخيط اللي كيطبق واحد لاكسيون ميكانيك على هاد لابول، على هاد الكريه هذه، وعندنا هنا واحد لا طابل اللي كتطبق واحد لاكسيون ميكانيك سور هاد لابواط، على هاد العلبه. صافي. السؤال اللي غنسولك دابا هو كيفاش تمت لاكسيون ميكانيك هنايا، كيفاش اثر الخيط على هاد الكريه، اولا فين اثر هاد الخيط على هاد الكريه؟ واش اثر عليها من بعيد الخيط هنا والكره اللي هي بعيد، اولا اثر عليها وكاين واحد الكونتاكت بيناتهم؟ غتجاوبني غتقول لي كاين كونتاكت بيناتهم، كاين واحد التماس بيناتهم. ملي كنقولوا تماس يعني ملاصقين مع بعضياتهم. هاد الخيط هذا كامل فين اثر على هاد الكره هذه كامله؟ اثر عليها في هاد لو بوين هذا. دونك هذا سي اون اكسيون دو كونتاكت، تأثير عن تماس. فاش كيكون لاكتور و لو ريسيفور، داك لاكسيون اللي كتم بيناتهم كتكون في واحد البوان، يعني كيكون بيناتهم في واحد الكونتاكت، واحد التماس. المثال الثاني عطيتك هنا واحد لا طابل وعطيتك هنايا العلبه، غتقولي بان لا طابل اكزيرت اون اكسيون ميكانيك سور لا بواط. الا قلت لك فين اثرات هاد الطبله على هاد او هاد الطاوله على هاد العلبه، غتقول لي في هاد البلاصه هادي اللي درت بالك، يعني القاعده ديال داك العلبه. مفهوم؟ هنا غادي نميزو وسط هاد اكسيون دو كونتاكت ما بين جوج ديال الانواع. كاين
اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي هو تاثير تماس مموضع، وكاين اكسيون دو كونتاكت ريبارتي هو تاثير تماس موزع. كيفاش هاد القضيه هذه حنا غادي نوضحوها دابا. التاثير اللي وقع هنا وقع في نقطه، هنا راه وقع في بزاف ديال النقط، هنا وقع في مساحه صغيره، هنا وقع في واحد المساحه اللي هي كبيره. بالتالي هنا غنقولوا اكسيون دو كونتاكت مزيان بحال المثال الاخر، ولكن بالضبط لوكاليزي. هذا تاثير تماس ولكن كيفاش داير؟ مموضع. شنو هي مموضع؟ يعني في واحد الموضع، في واحد النقطه. فاش كيكون عندي تاثير ما بين واحد الجسم وواحد الجسم في واحد النقطه صغيره كنقولوا بان لاكسيون دو كونتاكت هنا بالضبط راها لوكاليزي. ملي كيكون عندنا تاثير تماس يعني فيه لو كونتاكت ولكن ماشي في نقطه، ان انسومبل دو بوان ولا في اون سيرفاس، كنقولوا في هذه الحاله راه عندنا اكسيون دو كونتاكت اوسي ولكن ماشي مموضع، موزع. شنو هي موزع اون فرونسي؟ هي غي بارتي. يعني هذا التاثير هذا موزع، التاثير اللي اثرت الطبله على هذه العلبه موزع في بزاف ديال النقاط. غي بارتي هنا كتعني موزع. موزع اي خص تكون عندنا لا زون دابليكاسيون، المنطقه ديال التاثير كتكون كبيره، كتكون سيرفاس. فاش كتكون لا زون دابليكاسيون سو فورم ان بوان كنقولوا بان هنا اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي مموضع. مزيان. نشوفوا دابا لي زاكسيون ا ديستونس، التاثيرات اللي كتكون عن بعد، يعني سون كونتاكت كيكون لاكتور هنا والغوسيفور اللي هي الجسم مؤثر هنا والجسم مؤثر عليه اللي هي، وكيأثر عليه من بعيد يعني بلا ما يلمسو او لا يقيسو او لا يكونتاكتيه. ناخذ مثال، عندنا واحد لاباخ، واحد القارب وعنده واحد الشراع فوال. كتعرفوا في لوكا كيكون عندها داك الشراع ديالها، في واحد ان سيغتان مومون كيجي واحد لو فون، واحد الريح. في هذه الحاله هذه شكون هو لو ريسيفور؟ شكون هو اللي غيأثر على هذا الشراع وغيعوجو بحال هكا وغيبداو يتحركوا؟ سي لو فون. دونك لو فون هو لاكتور، وبالنسبه لو فوال هنا هو لو ريسيفور. كاين اكسيون ميكانيك هنا. مزيان. دونك اللي خصني نعرف انا في اين نقطه اثر هاد لو فون على الفوال، اثر عليه في النقاط كاملين. ولكن واش لو فون واش ملاصق مع هاد، واش كاين شي كونتاكت بيناتهم؟ لا. دونك اثر لو فون على لو فوال سون كونتاكت، بدون اي تماس. في هذه الحاله كنقولوا لاكسيون سي ا ديستونس. ناخذ المثال الاخر ديال لاكسيون ا ديستونس. كانت عندنا واحد لابور معلقه هنا بواحد الخيط. دونك هذا هو الموضع الانيسيال الاولي. في ان سيغتان مومون جبت واحد ليمون، ايمون هو مغناطيس. في هذه الحاله هذه غنقولوا بان ليمون شنو دار؟ اكزيرسي، طبق واحد لاكسيون ميكانيك سور لابول. لابول كانت هنا وهي تتحرك، مشات في الاتجاه ولا في المنحى ديال ليمون، مشات عند ليمون. دونك ليمون اثر عليها ولكن ا ديستونس. ليمون كان هنا والكره كان ليها بلا ما يقيسها، اثر عليها يعني عن بعد. في هذه الحاله كنقولوا سي اون اكسيون ا ديستونس ابليكي بار ليمون سور لابول. كاين مثال اخر اللي هو معروف بزاف، هو انني الا خديت هذا الماركور هذا دابا انا مطبق عليه واحد لاكسيون ميكانيك بلي دوا ديالي اولا بلامان ديالي. سوبوزون طلقتو، شنو غادا دير هذه اللي هنا لتحت؟ هي لا تيغ كتاكزيرسي على كاع لي كور، كتاكزيرسي على كاع لي كور واحد لاكسيون ميكانيك. هذيك لاكسيون ميكانيك كتكون نورمالمون ا ديستونس. يعني هاد لو ماركور كان هنايا في ان سيغتان مومون ملي طلقتو انا اش دارت الارض؟ جذباتو عندها، دونك اثرات عليه، مارست عليه واحد لاكسيون ميكانيك ولكن عن بعد. الارض كانت في بلاصه، ماشي الارض طلعت عند الماركور وجراتو، الارض بقات في بلاصه الماركور اللي جا عندها. دونك هنا التاثير تم عن بعد. دونك حتى المثال ديال لا تيغ كتابليكي واحد لا فورس وواحد لاكسيون ميكانيك على كاع لي زوبجي اللي كيونتوريوها، اللي كيحيطوا بها الى غير ذلك. نشوفوا دابا لو بيلون دي زاكسيون ميكانيك. الا عرفت الانواع ديال لي زاكسيون ميكانيك كيعطيني مثال، كنقدر انا ندير واحد الدراسه ولا واحد الحصيله ديال التاثيرات الميكانيكيه. ماشي بالضروره يكون عندنا تاثير ميكانيكي في ليكزومبل، يقدر يكون عندنا بزاف كيف ما كتشوفوا هنا. دونك هنا عندنا ان سيبور. ملي كنقولوا ان سيبور هو حامل، يعني عندنا واحد السقف، واحد الحامل اللي هز هذا الخيط هذا. الخيط هنا كان عندنا لو فيل، ولو فيل كنطبق واحد لاكسيون ميكانيك على هاد لابول هذه في هاد لو بوين. دونك ها هو لا قلت لك استخرج لي هنا لي زاكسيون. كاين بزاف ديال لي زاكسيون. كاين لاكسيون ديال لو فيل، كنلاحظ بان هاد الكره عاوتاني غيجر هاد ليمون هذا المغناطيس. ها هو تاثير اخر. وإلا هاد الخيط هذا تقطع، شنو غادا دير لا تيغ اللي كاين هنا؟ غتجر الجسم لتحت. دونك هنا كاين بزاف ديال لي زاكسيون، وهاد لي زاكسيون كاين فيهم دو كونتاكت وكاين فيهم ا ديستونس. ولكن قبل ما نخرج انا
قال لي فيغ لو بيلون دي زاكسيون ميكانيك، عطاني الحصيله ديال هاد التاثيرات الميكانيه كلهم اللي مطبقين سور لا بي. على هاد لا بي هادي اول حاجه خصني نخرج بعدا لو سيستيم. دونك كاين دي زيتاب قبل ما تخرج لي زاكسيون ولا لي فورس، مازال ما هضرناش على لي فورس، خصك تخرج لو سيستيم étudié. ملي كنقولوا لو سيستيم étudié هو المجموعه المدروسه، يعني شكون هو لو كور اللي حنا عندنا بزاف ديال لي كور، عندنا لو سيبور، عندنا لو فيل، عندنا لا بي، عندنا ليمون. شكون هو الجسم اللي هنايا اللي قاصدينه في التمرين اللي بغينا نديروا له حنا ليتود، بغينا نديروا له الدراسه، شكون هو اللي خاضع لي زاكسيون لي سومي لي زاكسيون هو لا بي. دونك كنجي هنا وكندير هكا الا ماتي وكنكتب لا بي، كنجرد داك الجسم اللي عندي اللي خاضع اللي بغيت نديرو الدراسه ولا اللي بغيت نستخرج لي زاكسيون اللي مطبقين عليه. عاد اونسويت كنجبد لي زاكسيون ديالي، وباش نجبد لي زاكسيون ديالي شنو كندير؟ كنصنفهم، كنستخرج لي زاكسيون دو كونتاكت ولي زاكسيون ا ديستانس. كاين هنا تاثير واحد لي دو كونتاكت هو التاثير ديال الخيط. علاش؟ حيت هنا اثر عليها بالكونتاكت، قايس الكره في هذه النقطه، وغنقولوا بان هنا عندنا اكسيون دو كونتاكت. ولكن نكمل دو كونتاكت فيهم جوج ديال الانواع. واش دو كونتاكت لوكاليزي او لا ريبارتي لوكاليزي؟ علاش؟ حيت تم في ان بوين لوكاليزي، وغادي نجي ونكتب شكون هو هاد لاكسيون دو كونتاكت لوكاليزي. دونك هو التاثير سي لاكسيون اكزيرسي المطبقه، دونك التاثير المطبق، التاثير الميكانيكي المطبق بار شكون اللي طبق هاد لا فورس، دونك لاكتور سي لو فيل على سور لا بي. دونك هذا هو التاثير الميكانيكي الاول، وديجا صنفتو قلت بانه هو لوكاليزي. كاين دي زاكسيون دو كونتاكت هنايا، شي تاثير هنا ديال شي جسم على لا بي هو قايسه، من غير لو فيل ما كاينش. كاين ديال ليمون، كاين ديال لا تيغ، هادوك سو سون دي زاكسيون ا ديستانس. وغنجي دابا وغادي ندير دوزيام ايطوال اكسيون افيك اس، حيت هنا كاينين بزاف ا ديستانس، وغادي نكتبهم افيك دي فراز كيف ما درت هنايا. دونك غنجي ندير التيغي الاول، كاين لاكسيون اللي كيطبقها ليمون سور هاد لا بي، وكاينه لاكسيون اللي كتطبقها لا تيغ على كاع لي زوبجي، وحنا لوبجي اللي عندنا هنا هو لا بي. دونك غنجي نقول لاكسيون دو ليمون ولا اكزيرسي باغ ليمون دو ليمون، التاثير ديال المغناطيس بالنسبه اللي كيقراو النغاب على سور توجور لا بي. داكشي علاش هاد لا بي هادي ملي كنبقاو نقولوا سور لا بي يعني هو الجسم اللي خاضع للقوى ولا الجسم اللي كنديروا له ليتود الدراسه. وكاين اون اوتر اكسيون ا ديستانس اللي هي لا تيغ اللي كاينه هنايا. دونك الا ما كانش هذا الخيط هذا وما كانش هذا، دونك غتسقط ضرب الارض، غتطبق واحد لاكسيون ميكانيك اللي ا ديستانس، ما طلعش الارض هي تجرها، ولكن الارض لا بي غتجي عندها تحت واحد التاثير ديال الارض. دونك كنقولوا لاكسيون de la terre ولا exercé par la terre la même chose. donc تأثير المطبق من طرف الأرض sur toujours le même objet اللي هو la بي. دونك هاد ليتود اللي درت هو سكون ابل، درت ليتود ولا درت لو بيلون دي زاكسيون ميكانيك، استخرجت ولا جرت التأثيرات الميكانيكيه اللي مطبقين على واحد الجسم معين. ودابا ما تمشيو فين، غادي ندوزو الفيديو الثاني باش نهضروا على لي فورس، القوه والنمذجه ديالها اكسيتيرا اكسيتيرا. في انتظار هذا الفيديو هذا كنتمنىكم ديروا لايك الفيديو، والناس اللي ما مابونينش ابوناو عندي في لاشين. لي كومونتير ديالكم كتهمني بزاف، والاراء ديالكم حتى هي كتهمني بزاف. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.